السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه مزيانه؟ اموركم هانيه كما العادة وكما جرت العادة والهلا يقطع علينا عاده. غادي ن partage معكم la commande ديال الشهر ديال 12 وشنو خديت فيها ونعطيكم افكار علاش خديت هاد les produits، وفي نفس الوقت نتوما تعرفوا تقدروا اشنو تقدروا تاخذوا. باقي حد باقي العرض، باقي مازال بزاف ديال العروض. حاجة وحده اخرى هي اللي بغات تقدا تواصل معايا في رقم التليفون اللي هو 06 00 64 37 28. اللي غادي تبغى تقدا كاينه في اكادير، مرحبا بها، راه غندير لها ال produit ديالها حتى لعندها، واللي كاينه خارج اكادير راه غادي نسجلها ان شاء الله وتبقى توصلها la commande ديالها ناقصه 30% حتى لباب الدار. هذا ما كان. المهم ما ديوش على هاد الضربة اللي عندي هنا، راني ضربني واحد الجدر ديال واحد اللعيبه، فبالتالي ان شاء الله باذن الله نقولوا بسم الله على بركة الله ون partager معكم الكرتونه ديالنا شنو جا فيها. اول حاجة كتجي واول حاجة كنتنا كنتشوقوا نشوفوها هي ال catalogue، ال catalogue ديال شهر 1. ان شاء الله باذن الله تنديروا لكم ان شاء الله ندير لكم الشرح ديالو كما تعودت دائما. عاوتاني كاينين عندنا العروض اللي خديت. هو هذا العرض ديال هذا البارفان غادي نحلو معكم وغادي ندير لكم فيديو غنحطو لكم في les shorts ديال سميتو. هذا بارفان رائع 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 رائع، اش نقول لكم، بزاف ديال رائع، بزاف ديال رائع، يعني تحفة يعني. وفيه عرض الا خديتو جوج كتاخذوه بثمن رخيص. وصراحة شميتو فاش صيفطونا العينات ديالو كانوا روعه صافي، يعني شي حاجة top ديال top. بطبيعة الحال كاين promotion في الكريمات ديال الجسم، وبحكم انني انا عندي هاد الروايح غادي ندير معاهم الكريمات ديالهم وغادي نبيعهم gamme. فبالتالي اللي بغات شي la gamme بمناسبة راس السنة تواصل معايا، غادي ندير ليها واحد التخفيض استثنائي استثنائي. ملي كنقول استثنائي يعني استثنائي. بطبيعة الحال كاين عندي هاد البارفان حتى هي او بوسيس، وهذه Love Potion، وهذه عاوتاني كما قلنا بوسيس. عاوتاني كاين العرض الرائع جدا هو ديال الصابون. عطاونا الحق ناخذ غير جوج صابونات، لا اله الا الله لي، ولكن الحمد لله حيت عاوتاني كاينين شي وحدين ملي كيطلقوا لهم الصابون كتولي الرغوه دايزه في السواق. اللهم خليونا هكا واخا حنا ماشي مشكل، المهم ما نوحلوش. عاوتاني عندنا هذا العرض الرائع، ناري عرفتوا هذا، هادو يعني كاينه صابونه وكريمه ديال اليدين و gel douche، يعني ثلاثة ديال ال produit ات بواحد الثمن البنات خيالي. المهم اللي بغاتهم تواصل معايا، راه عرض محدود دايرينو بمناسبة راس السنه. اللي بغات دير شي cadeau زوين لشي واحد، الوالدة ديالها، اختها، اي واحد عنده شي واحد عند عيد الميلاد، تحفة تحفة. نعاودش لكم. عندكم كذلك هنايا خديت منه جوج ديال، خديت منه ثلاثة، كنمركش ياك، ثلاثة ديال المجموعات. حيت علاش؟ حيت ما غاديش يبقى، فبالتالي اللي بغاتو مرحبا بها. كما كتشوفوا وشحال زويون، رائع رائع رائع. كذلك كاين عندنا عرض في القلمات. تخيلوا هاد القلمات هادو 23 درهم الواحد. اللي بغاتهم تواصل معايا، العرض محدود اصلا، بجوج مبيوعين، بقى عندي واحد، جوج مشاو. المهم ما عليناش. كاين كذلك عندنا العروض، كاين عندنا les déodorants. خديت هادو حيت عندي الروايح ديالهم غنديرو بحال كاع. غنشارك معكم شي فيديو ان شاء الله نوريكم les gammes اللي انايا غادي نبيعهم ان شاء الله في هذا الشهر هذا. ايوا لا خليها لي حتى الاخر جلسي تما. عندنا هنايا هذا ديال التوصيل، خديناه في التوصيل بطبيعة الحال باش ما نخلصش الفلوس ديال الامانة. عندنا هاد الكريم ديال الرجلين كان في التخفيضات، الثمن ديالو واعر. عندي هاد الكريم ديال اليدين خديته لراسي باش نبقى نحطو في ال sac، زعما الا هداني الله ندهن يديا. من زمان من زمان ملي درت لهم واحد ال traitement ودرت لهم كريمات ديال Oriflame ما بقيتش كنحتاج ندهنهم. يعني شوفوا حلوين صح، حلوين، ما تقوليش لا، حلوين. عندنا كذلك ال cadeau اللي عطاتنا Oriflame ديال Giordani. هذه ماشي Giordani Essenza الاولاني، هذه Giordani الاخرى. هذه ما عمرني زعما الصراحة شميتها، ولكن المهم هي فرصة ومناسبه. ولكن دابا غنشم الريحة الجديدة هي اللي غادي ندوز بها عيد ميلادي يا خوتي. خديت هذا حتى هو، وباقي غناخذ من هادو، باقي عندي افكار راني ناخذ منهم، لان الصراحة هادو راه الدواء ديال كلشي. فهمتش علاش عطاوني كلشي هاد العينات. شوفي ايه غلطوا، شوفي شوفي شوفي. المهم عموما اللي تقدت عليها نعطيها عينه مجانية مجانية. ايوا يا اختي نعطيك نقول لك ال cadeau، ال cadeau حمقني ال cadeau. المهم خدينا جوج روايح cadeau كيف ما شفتوا، زائد هادو بالمجان. وملي تنقول لك هادو بالمجان، هادشي علاش كنقول لك الغزالة ديالي تقيدي في اوريفلام باش تقدري يجيوك بحال هادشي. هادشي راه واخا تقدي عندي انا بثمن الشركة راه ما غاديش تاخدي هادشي. داكشي كنقول لك الا كنتي مازال ما درتي كود ديالك في اوريفلام تواصلي معايا في الخاص، فين ما شتي هاد الفيديو، في الانستغرام، في اليوتيوب، فين ما شتيه تواصلي معايا في الخاص وديري الكود ديالك وكوني في الفريق ديالي. كيشرفني وكيسعدني تكوني من ضمن النساء اللي هما كثارات في المغرب كامل اللي كاينين معايا باش تستافدي حتى نتيا الا بغيتي. المهم خلينا من هادشي كامل، اجي نفتحوا هادي. صراحة خاصني trousse ديال المكياج، حبيت دائما كما هذا. شوفي الحبيبة، شوفي la trousse كي دايرة، ها انتيا شوفي ثاني هنا كاين في البلاصة. شوفي شوفي شوفي، oh là là، شوفي واللون كي جاك اللون، ما تقوليش هي كي جاك اللون فن، فن غزال، حبيت. وحتى سميتها هاد اللعيبة ديالها زويونه. OK مزيان. cadeau الثاني، شحال؟ الثالث، الرابع، شحال؟ الخامس. بلاتي حسي هادشي راه بعض كي داير. سي راه حنايا واخا نجلسو مع اوريفلام تنعياو في الاخر ما كنعرفوش نحلو داكشي كيجيبو. هانتي دابا هادي نكتشفوها مع بعض. الله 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 الله، ايه ده بقى كل ده؟ شوفي اختي، شوفي هانتي سويعه، هانتي وكتحزم من هنايا، صيفية غزاله assortie ليا مع البوشيطه. نقول لكم واحد الحاجة، هذه من القلب للقلب. شحال من حاجة كديرها لينا اوريفلام والله انا ما كنكون عارفاها ولا كاينه كاع، واش كاينه كاع في الخريطه، واش كاينه كاع كتباع. من النهار اللي دخلت لاوريفلام في 2009 واوريفلام كتفاجئنا بشي حوايج بحال هاد اللعيبة هادي. دابا يجيش بالي انا كاع، واخا كاع نكون لاباس عليا ولا عندي فلوس، ما يجيش بالي نشري هادي دابا مع هادي، بحال يجي في بالي. ولكن دابا ها انتيا كي جاتك، واخا تعيط الله كي جاتك، ماشي فنه. لابستيها مع شي حاجة بيضاء غتجي فنه، جبتيها مع شي حاجة زرقاء غتجي فنه، مع شي حاجة rose غتجي فنه. المهم ما شهيتك ما شهيتك. المهم حبيبتي هذه هي la commande. وصيفطونا معاها حتى الطريقة ديالها. شو لا حول الله، شتيش حبيت. المهم لاله هذه هي la commande، ما خبينا عليك فيها حتى شي حاجة، حتى انت قاده تكوني بحالي وتجيك بحال هاد la commande هادي وفيها الكادويات اللي قسم لك الله من عند الشركة، ما حد شافهم، ما عين شافت، ما قلب وجع، ياكي. داكشي علاش ما تبقايش حبيبتي تمشي تقلبي على وحده دوز ليك باش ما تخلصيش الامانة. قالت لك حكا ما فيها ما يخلص الامانة ونعطيها هي تدوز ليا ال commande عندها، هي اللي دوزت la commande عندها راه مستفده. انت ماذا استفادت الامة؟ حتى شي حاجة، ياك. داكشي علاش من هذا المنبر كنقول لك ديري كود ديالك، واحسن حاجة كاع اللي درتيها هي ديري كود ديالك عندي، هذيك راه باينة، هذيك راه واعرة، تكون شي حاجة مفنه. ايوا هذا ما كان. الله يسخر لكم جميعا، كنحبكم بزاف، وان شاء الله قريبا غادي نهار الخميس غادي نديروا ال live ان شاء الله. عرفتي ال live العنوان ديالو شنو غيكون؟ غادي نقول لكم اوريفلام كي كانت وكي ولات، ما بين الماضي والحاضر. تحياتي.